نفتخر باللي كان جزائري. لماذا؟ لانه قرارات رئيس الجمهورية السي عبد المجيد تبون كانت قرارات في محلها نهار قرر يقطع العلاقات مع المغرب. شوفه هما عندهم على كل حال des données اكثر منا. حنا راك تشوف واش راهو يديروا لنا في ال sport برك، في ال sport ما حبوناش الخير. Imaginez نتايا حركة ارهابية اسمها le MAK حبت تدي منطقة استقلال منطقة القبائل هكذا، ويساندوا فيها ويديروا لنا غير المشاكل، يساندوا في الكيان الصهيوني ضد الجزائر، فهمتني؟ Imaginez ما عندناش رئيس اللي عنده نظره استشرافيه، باقي ياكلونا اكثر. اليوم الحمد لله، الحمد لله، finalement انا قلتها البارحة كريم شيخ، واش قلت لكم؟ صح. انا كي تكلمت على كاس افريقيا، واش قلت لكم؟ قلت لكم مسالة حياة او موت للقجع. ما يقدروش يورغانيزيو la CAN، ما يديوهاش بشتى الوسائل. ودرك حكيم يعني زعفت قبيله، زعفت، هدرت واش هدرت، بصح كي قلت كانت خيانة ياك، انا نشك في هذا، ماشي امور اللي فهموها بعض الاشخاص. انا غاضني الحال parce que الدور الاول كنا ممتازين، brusquement ولينا ماشي هذاك الفريق الوطني. D'ailleurs سمعت محرز واش قال، سمعت بونجاح واش قال، سمعت موندي واش قال، قالوا كاع باللي qu'ils étaient plus forts، donc quelque part l'analyse تاعنا elle est juste. Donc هادو المغاربة يوصلوا لنا حتى les journalistes باش يزيدوا يعتقلوا les journalistes وينحوا لهم les téléphones. C'est pas une provocation هذه، لكن انا ما نخافش والله غير عندنا يعني الحمد لله الجزائر قوية برجالها وبمؤسسات تاعها، ما تخافش عليهم. حبيت برك نولي لهذا Les déclarations الاخير. ماشي les déclarations حكيم، انا خلاص خرجت من الرياض. انا باش تشوف انا كي زعفت parce que غاضني الحال نخسروا بهذا ال manière. قلت لك انا نشك في هذه المقابلة شكرا. تحدثنا عن مهازل التحكيمية التي تخدم بلد واحد وهو البلد المنظم، الذي الآن أعلن مرة أخرى صراحة أنه يختار حتى منافسيه، لأنه يعلم جيدا أن المنتخب الجزائري سيخلق له مشاكل كبيرة بجمهوره العريض، بالندية، بالمباريات الديربي المغاربي التي غالبا ما كانت لصالحنا، اللهم في مرة أو مرتين هناك بمراكش. ولكن أظن أن اليوم التحكيم كارثي، ويعني مجزرة تحكيمية كان فيها يعني البطل هو عيسى سي السنغالي، ضربة جزاء واضحة، بطاقة صفراء لزروقي في أول في لا أريد أن أتكلم عن المردود التقني لزروقي، ليس لاعب، قل ما شئت، قل ما شئت، ليس له مكانة في المنتخب، قل ما شئت، لكن في أول تدخل على مهاجم يكسر كرة هدف في 30 متر، يا كرة المنافس في 30 متر تاع المنافس، تجبد له بطاقة صفراء لأنك على بالك باللي عنده دور التدخل وكسر المرتدات، يعني هاك صفراء ما تزيدش تعاودها تخرج. ومن بعد محرز يحكم الكرة على الجهة اليمنى، يروح في لقطة واعدة، برونو يحبسه، برونو أحد نجوم المنتخب النيجيري، يصعد كثير، قوة بدنية، حضور قوي. برونو هو الظهير الايسر. الظهير الايسر الذي اللي خمل محرز و l'arbitre واعطى لهم touche ليهم.